كل يوم الصبح مدينة الحلة تفتح عيونها على صوت السيارات، على زحام قاطعات، وبين هذا وذاك اكو اشخاص تشتغل 24 ساعة او من الصبح لليل، وهم وضعهم مختلف عن اللي يرجعون لثلاث. من هاي الاشخاص المكافحين اللي وقفوا وقدروا يتحدون الدنيا وثبتوا نفسهم بجدارة، عندنا احد الشباب اللي هو احمد. بالبداية أنا اسمي أحمد محمد جليل، مواليد 2002، حاليا عمري حصل 24 سنة، يعني غمضة العمر كله يا رب. زين احمد، شنو هاي الالوان والترابطات ما بين ابتسامتك والالوان وعملك انه يفرح الاطفال؟ حبيبي، يعني عيونك الحلوة هي يعني هي بدت، يعني ناس بدت تعرفني وخصوصا الأطفال. بعد ثاني طلعت رحت ذاك اليوم، ما طلعت ما جت للشغل. ايه. ف آه، فأحد الأطفال يعني قصدك انت طلعت بدون ما تاخذ بالونات ايه او فعلا شو اسمه، فطلعت طلعه خاصه. يعني طلعة خاصة. وجوك الاطفال ايش صار؟ قالوا يريدون نفاخر، قلت عمي ما عندي نفاخر، من اجي لك نفاخر. زين احمد، سمعت انه انت خريج بكالوريوس. نعم، انا خريج بكالوريوس سنة 2025، يعني وهسه على 26، يعني انا صار لي سنة من تخرجت. ابو شهاب، اكو موقف تعرضت له خلاك انه تترك العمل والضوج وتروح للبيت؟ كان الدنيا مطر، ويعني بعيت يعني الشارع من ما يواني تعبت، يعني شفت العالم ما جايبين العالم وشوف الناس تضحك عليك، يعني بحيث انه عثرت يعني حتى اللي اشتغلت به وقع بالقاع يعني. تاثرت بهذا الموقف؟ لو ما اهتميت، لو عبرت؟ لا ما اهتم، ما اهتم، متعود هو المواقف. زين، شعور الطفل انه يشوفك لازم النفاخه والوانها حلوه وتبيعها ويضحك، انت شنو ينتابك شعور هاي اللحظه؟ طبعا اذا شوف، هي محبة ناس بالبداية، هاي النقطة الاساس، يعني بحيث بسبب هذا وضعي وهذا، يعني انا ابيع نفاخات ودني قليل يعني، بس قدرت ادخل قلب الطفل، يعني قبل موقف، يعني انا قبل شويه ذكرت لك موقف ماتين، ايه. هذا حسه فخر لي انه انا جاي اشتغل حتى من غير ما تجي تشتغل الاطفال تسال عنك. ايه، حتى لو ما يعني، بحيث انه اكو ناس يعني اليوم اذا ما اجي بيه يظلون يراسلوني، يقول ليش انا دا احس الجنطه هاي بيها فلوس هواي، ايش قد مشتغل اليوم؟ اليوم خليتني تشتغل انت. يعني ما اشتغلت؟ انا متاكد انه الله راح يرزقك ان شاء الله. شو تحب توصل رساله للناس؟ يعني الانسان لازم يتعب على نفسه، لازم يشتغل رغم هاي الشغله البسيطه، بس انا احس نفسي انه انا مشتغل مرتاح بالك. وما مادي الواحد. كل ما نعبر شارع او تقاطع راح نتذكر قصه بها اصرار وعزيمه، هي قصه حمودي، وان شاء الله يكمل مشروعه ويكمل اللي بباله لحد ما يوصل للي يريده.